Salam alaikum wa rahmatullah. Salut tout le monde, j'espère que vous êtes tous en bonne forme. نتمنى تكونوا كاملين على ما يرام. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو. في هاد لا فيديو بغينا نشوفوا واحد الحاجه اللي نتوما طلبتوها. قلتوا مع راسكم بحال والو ان الموضوع ديال لونسينيومون ا ديستانس التعليم عن بعد بحال والو يتحط نهار ليكزامان في لا برودكسيون اكريت. حنا ما عرفناش شنو يقدر يتحط. هو كيف كنقول لكم دائما اللي كيتحط نورمالمون هما المواضيع اللي عندهم علاقه بالمؤلف، اما مواضيع الساعه حديث الساعه ما كيتحطش نورمالمون في الفرنسي، ولا تحط كيتحط قليل مره غارمون، يعني في كيلكو ريجيون، في واحد لا ريجيون ولا جوج، يعني شي حاجه اللي هي نادره. لكن على اي حنا غادي نوجدوا لكلشي بيان سور. غادي نشوفوا بيان سور ان تكست على هذا الموضوع هذا، غنشوفوا لو سوجي لا كونسين، عاد نقترحوا واحد التكست اللي هو بسيط، واحد التكست صغيور اللي تقدر تاخذوا منه افكار، اللي تقدر تاخذوه كله هو كاع ما كاينش مشكل. على بركه الله نبداو. غادي نشوفوا اولا السوجي اللي مطلوب منا، ولا السوجي بعدا شنو كيقول، عاد نشوفوا شنو مطلوب منا. الوغ السوجي شنو تيقول؟ suite à la crise sanitaire dont souffre le Maroc et le monde entier، بسبب هذيك الازمه الصحيه اللي كيعاني منها المغرب والعالم كامل، le ministère de l'éducation nationale a eu recours à l'opération de l'enseignement à distance. وزاره التربيه الوطنيه التجأت للعمل ديال التعليم عن بعد après avoir fermé les écoles، من بعد ما تسدوا المدارس. مزيان. هنا السؤال شنو هو؟ كون بونسيفو، شنو بان لكم في هذا الشيء؟ يعني هذه العمليه التعليم بان بعد شنو بان لكم فيه؟ عطينا غير الراي ديالك كيف ما كان، مزيانه ولا ما مزيانش. هنا نعاود نبه واحد المساله، ملي كنطلبوا منك تكتب واحد النص حجاجي تبنى وجهه النظر اللي بغيتي، انت حر في الاراء ديالك. اللي كيهمني فقط ماشي هو الراي ديالك، اللي كيهمني هو لي زارغومون، الحجج، كيفاش كتكتب، كيفاش كتعبر، وانت كتحاول تقنعني. ماشي بيان نشوفوا بيان سور. الوغ لا كونسين كتقول ريديج او بيان ريديجي un texte argumentatif où vous exprimez ou bien où vous exprimez votre point de vue. غتكتب واحد النص حجاجي اللي غتعبر فيه على لو بوين دو فيو ديالك. ونص حجاجي حنا اوتوماتيكا عرفنا اش يكون، واحد النص اللي كتعبر فيه على الراي ديالك باستعمال براهين الامثله الى اخره. مزيان. اللي كيحترم بيان سور واحد البنيه هذه كنسطر عليها دائما. غادي نشوف دابا النص اللي كنقترح لكم. بيان سور كتعرفوا بلي النص ديالنا، وهاد المسائل اللي كنعاودها دائما باش نعقلوا عليها، ضروري يكون تتكون من مقدمه عرض خاتمه، انتروداكسيون ديفلوبمون وواحد لا كونكلوزيون. مزيان. غنبداو دابا ب الانتروداكسيون. في الانتروداكسيون واحد الحاجه اللي دائما كنقول لكم، من الاحسن تاخذوا غير الفكره اللي تعطاتكم، حيت اللي بينا نديرو هنا بينا نقدموا الموضوع ديالنا، ما غنطرقوش له، ما غادي نبين وجهه النظر ديالنا بين حتى حاجه. انا بين عاودين نقول الموضوع بحال بيت نفاتح واحد الشخص بواحد الموضوع معين. غنقول مثلا لا ميم شوز سويت على كريس سانيتير دون سوفر لو ماروك، نفس الشيء. ونقدر نزيد هنا واحد السؤال، نقدر انا نختارو كيف بغيت، غير هو السؤال اللي غادي يفتح الباب قدامي، ولا يفتح الباب على واحد التكست، واحد النص حجاجي. مزيان. بحال هذا بيتون ابروفي سو تيب دونسينيومون، واش نقدر نعتبر هذا النوع ديال التعليم مزيان ونستيميو ونقدروه هذا مزيان. يعني تو سامبلومون هاد لا كيسيون شنو كتقول لنا؟ كتبين لنا حنا بلي هنا اللي غيجي غادي نبين واش مزيان واش ما مزيانش، واش حنا معاه واش حنا ضد. مزيان. غندوزو دابا لو ديفلوبمون. تو دابور هاد حويجات بساط اللي واحد من الاحسن يبدا بهم، دي تما دي كونيكتور لوجيك، دي كونيكتور دو طون، ليسباس. ولكن هنا بيان سور يهمونا لي كونيكتور لوجيك، باسكو حنا كنهضروا على ان تكست ارغيمونطاتيف، ما كاينش مشكل، روابط منطقيه. الوغ تو دابور، اولا وقبل كل شيء il faut rappeler que l'enseignement est l'un des devoirs de l'état. خاصنا نذكروا بلي التعليم هو واحد من بين الواجبات ديال الدوله envers ses citoyens، تجاه المواطنين ديالها، notamment les enfants، خصوصا الأطفال. Tout élève a donc le droit d'y accéder. كل طفل عنده إذن الحق، يعني باش أنه يتوصل أو يوصل هاد لو droit هذا، يعني هاد الحق هذا ولا هاد الواجب اللي كتقدمو للدولة، quoi que ce soit la classe à laquelle elle appartient. كيف ما كانت هاد الطبقة اللي كينتمي لها، riche ou pauvre، غنية أو لا فقيرة. C'est ce qu'on veut dire avec le principe de l'égalité des chances. هادشي اللي كنقصدو بمبدأ
تكافؤ الفرص. مزيان حيت هو اللي بغينا نبنيو على هادشي كامل. Le deuxième paragraphe, en outre, بالإضافة إلى أن ce type d'enseignement place l'élève devant la nécessité de هاد النوع ديال التعليم كيحط l'élève il le place كيحطو قدام la nécessité يعني الإجبارية ديال أنه يتوفر علاش de plusieurs moyens qui vont lui assurer la poursuite des cours à distance. يعني كتحطو قدام الإجبارية ديال أنه خاص ضروري يتوفر على مجموعة من الوسائل اللي غادي يضمنوا له المتابعة ديال الدروس عن بعد. à savoir يعني بحال اش ان سمارتفون et l'accès à l'internet. واحد السمارتفون ولا الانترنت ou au moins une télévision ولا على الأقل واحد التلفازة. La plupart des élèves n'en possèdent pas. واحد الأغلب ديال التلاميذ ما عندهمش. هاد المسألة كنعرفها مزيان. D'autres n'en savent rien. وحدين اخرين ما كيعرفوش عليها. كاين اللي ما كيعرفش كاع شنو هو سمارتفون. كاين اللي ما كيعرفش شنو هي الانترنت. هنايا كيف قلت لكم راه ملي كنكتبوا ان تكست ارغيمونطاتيف ملي كيجي المصحح تيقراه اوتوماتيكمون صافي تيبدا يفهم انا اش من وجهه نظر كانت تحت. خصوصا هنايا لو بلون اللي واخدين لو بلون سامبل نسميوه لو بلون ليبر كنعطيو فيه لو بوين دو في ديالنا ما كاين لا دياليكتيك هنا لا اناليتيك وحنا احرار اننا ناخذوا لو بلون اللي بغينا راه ما كينبزوش عندنا هاد المساله هادي. الو هنا المصحح كيعرف ديجا انا اش من وجهه نظر كناخذ يعني من خلال الشرح ديالي هادو راه سون دي زارغيومون سون دي زيدي. غنكمل. C'est vrai que cette opération a des fruits avec quelques élèves. بصح هاد العمليه هادي عندها اكل مع مجموعه من التلاميذ يعني عندها نتائج عطات نتائج مع مجموعه من التلاميذ ayant des appareils connectés à l'internet اللي عندهم اجهزه مرتبطه بالانترنت يعني اللي مكونيكتين. mais il ne faut pas oublier ما خصناش ننساو ceux qui n'ont même pas l'électricité dans leur maison. ما خصناش نساو هادوك اللي ما عندهمش حتى الضوء كهرباء في ديورهم et qui ont perdu واللي فقدوا le contact اللي فقدوا le contact avec leurs enseignants مع المدرسين ديالهم depuis leur dernier cours en classe منذ اخر درس خداو في لا كلاس. هم سمعوا بشي حاجه على لي زونسينيون ديالهم يعني فقدوا التواصل معهم. Ils font insister sur le fait que malgré tous les efforts سنأنسيستيو على المسألة ديالنا رغم كاع المجهودات اللي دارت fournis par le ministère et le corps enseignant من طرف الوزارة وحتى le corps enseignant يعني الأساتذة. L'opération de l'enseignement à distance العملية ديال التعليم عن بعد est insuffisante غير كافية insatisfaisante وغير مرضية. حنا دابا في la conclusion finalement وأخيرا je vois qu'on doit toujours prendre en considération كيبان ليا بلي خصنا دائما ناخذ بعين الاعتبار tous les composants de la société جميع المكونات ديال المجتمع et veiller à ce que ونسهروا على أن à ce que le principe de l'égalité des chances soit respecté. ونسهروا على أن المبدأ ديال التكافؤ ديال الفرص يتحترم. هذا هو لو تكست ديالنا اللي كتبنا على لونسينيومون ديستانس. نتمنى تفهموا منه داكشي اللي خاصو يتفهم. يعني هنايا راه نتوما كيف تنقول دائما احرار انكم تاخذوا وجهه النظر اللي بغيتو. هنا تعمدت انني ناخذ وجهه نظر ضد لونسينيومون ا ديستانس. تقدر تقولوا افيك لونسينيومون ا ديستانس ولكن خصكم تعطيو دي زارغيومون اللي ماشيين مع هذيك افيك. نتمنى هادشي كله يكون مفهوم. الا بغيتو تطالعوا على لي زوطخ تكست اللي كتبنا على لي زوطخ سوجي بحال الكورونا فيروس بحال لارجون حتى حوايجات اخرين اللي يقدر يجيو تقدروا تدخلوا غير لاشين غتلقاو كلشي.